شكرا كثير. ليش؟ لأنك ما تركتيني وحيد. خفت عليك كتير. ما تخوفني عليك. اصحك تعيدها وتسوق بسرعة مرة تانية. بدك توعدني. شو بتعملي إذا بيصير لي شي؟ هالحكي ما بحبه، الله لا يقدر. ما بحب أحكي بهالموضوع. بعرف، بس أنا عندي فضول. لو ما أنا كنت جنبك كنتي رح تكوني تعيسة. طبعا، وكل الوقت رح تكون حياتي ناقصة. ما بعرف، بس حياتي ما رح يكون إلها قيمة، ما رح يكون إلها معنى. ليش عم تسألني هذا السؤال هلأ؟ أنا ما بدي أتخيل حياتي بدونك. ماني ناوية بعد عنك ولا يوم. قلت لك ما بحب أحكي بهالموضوع. خالي راح متضايق، زعل لأنه حس إنه نحن ما صدقنا. مقهورة عليه ومحروق قلبي. بلا هالسيرة. أنا مطمن وأنا جنبك. لا تخربي هي اللحظات. حالياً ما بدي غير شعور الراحة اللي بحسه معك. خلينا ما نفكر، خلينا ننسى كل شي برا ونضل بعالمنا الصغير.